السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من دورة رياكت جي اس للمبتدئين. الدرس السابق كنا شفنا كيفاش زدنا هاد لي شون كيما قلنا، فغادي نحاولو اننا نزيدو دوطخ شون، يعني نزيدو واحد السيليكت بوكس اللي غادي تكون فيه الفيل، وهاد الفيل غادي نعطيها بار ديفو مثلا شوازي اون فيل. وهنايا غادي نزيد واحد البيو، هاد البيو هادي غادي تكون واحد التكست ايا، نخليوها بار ديفو نديرو لها بيو كرافي مثلا هكذا. فغادي نجي ونزيد غادي نزيد نجي لهنايا نزيد واحد ديف بوان فورم جروب ونضربها في جوج حيت غيكون عندي جوج. وهنايا داخل الأولى غادي يكون عندي واحد select box وغيكون form control هكذا، تكون فيه form control. فهنايا ما غادي تكون عندي لا name لا حتى شي حاجة. فداخل لي زوبسيون غادي نزيد لي زوبسيون، مثلا غنزيد لي فيل، عندي اوبسيون واحد. اوبسيون الأولى نعطي مثلا هنايا رابا، وهنايا رابا. اوبسيون جوج تازا. لوبسيون تلاتة ديروها مثلا فاس. فدابا عندي أنا هنايا هاد لي شون هادو. فإلا دابا جيت لهنا ودرت اكتواليزي، نشوفو شنو غادي يعطينا. فعطاني السلكت بوكس ديالي اللي هو هذا فيه رابط تازا فاس. ولكني انا مثلا الا بغيت انني انا ما تكونش مسلكسيوني عندي هاد رابع ولا هادي، بغيت مثلا تكون عندي انا هادشي اللي عندي انا هنايا عاد تكون مثلا شوازيغ اون فيل ولا شوازيسي اون فيل ولا فويي شوازيغ اون فيل ولا شي حاجة بحال هكدا. فغادي نجي سدي لهنايا حتى هو يعني السلكت كيخدم بحال لي شون اللي شفنا قبل. فكنقول الفاليو يعني لا فالور ديالو غادي نعطيوها 10.state بوان فيل، يعني في لا فالور ديالو غادي تكون 10.state بوان فيل. فإلا جينا دابا درنا اكتواليزي هنايا، فخصني يعني لا فالور ديالو بار ديفو تكون هي تكون هي يعني فما عطانيش معرفتش علاش كاين شي ايرور فشي حاجة. فاليو 10.static سميتها فيل، انا ما كنعقلش كندير الحاجة وكنسى. فاليو كنظن بأن الفاليو خص نورمالمون نزيدها حتى هي هنايا. نسيت مزدتهاش في لي زوبسيون باش هو كيعرف اش من اوبسيون اللي غادي ياخد بار ديفو، فخص نزيدوها حتى هي هنايا. نجي لهنايا نزيدها هنايا، نجي هنا وندير لها ديزيبلد، يعني باش ما يمكنش انه يعزلها لوتيليزاتور، فيعزل فقط الاخرين اللي بغيتهم انا يعني يتعزلو. فنعينو على ميت اكتواليزا ونشوف شنو غادي يعطينا. فهو عطاني شوازير اون فيل، فهنا ما يمكنش انني نعزل هاد شوازير اون فيل حيت ديجا هي اللي كاينه بار ديفو. عطيتها هنا الاخر عطيتها ديزايبلد، يعني ولات ديزاكتيفي ولا مبقاتش اكتيفي. ممكنش انك تعزلها، ممكن انك تعزل غير
هنا فاس أولا تازا أولا رابعة. فما عرفتش علاش هنايا ما كيتغيرش معرفتش عاوتاني علاش ما كيتغيرش. معرفتش علاش ما كيتغيرش. حيت نسيت ما درتش. الله يعفو عليك، حيت نسيت ما زدتش اون تشينج. فضروري ما خصنا نزيدو الاون تشينج في كل، يعني في كل شونفر غنزيد تا هو غنزيدولو ميثود ديالو اللي هي نديرو لها هاندل فيل. هاد هاندل فيل هادي غنزيدها حيت انا نسيت ما زدتش اون تشينج باش لا فالور تبدل. ف اون تشينج هاندل فيل قلنا غنعطيوها حتى هي الراو فانكشن كيما درنا هنايا. فقط غادي نجي نكوبي هادي التاجة درناها، فإلا كوبينا وكولينا ماشي مشكل. هنايا فيل event.target.value وهنايا غادي نعطيو الايفنت. فهذا هو الدور كما قلت لك ديال السيت. فهي كتمكنك من انك انت هنا ملي تسيليكسيوني رابع فهنايا اوتوماتيكمون غادي تحول الستيت ديال الفيل من شوازير اون فيل للرابع ولا لا فالور اللي عزلنا. فاحنا المهم نشوف فين وصلنا بحال هنايا. حيت انا غادي بالنسبه للتكست ايريا ما غاديش نزيدها، غادي نخليك. فهي دابا تحولت لتازا وتحولت هنا رابعة وتحولت هنا فاس. فبالنسبة للتكست ايريا غادي نخليك انك نتايا تزيدهم، تكست ايريا نخليك نتا تزيدها وتشوف كيفاش تريكوبيري لي فالور ديالها. فعندي هنايا سلام برينون سلام فيل فاس بيوغرافي، حيت هنايا اوتوماتيكمون عاطين التكست ايريا عاطينها هنايا في لا فالور بار ديفو عاطينها لا فالور بار ديفو عاطينها بيوغرافي. فحاول انك تزيد يعني واحد التكست ايريا هنايا وتدير بنفس الطريقة، تدير لها الفاليو اون تشينج وتريكوبيري لا فالور ديالها تافيشا عندنا في الستيت كيما درنا دابا حنا هنايا. فنتمنى تكون انك استفدتي معنا في هذا الجزء هذا، ونتشوفوا في الجزء القادم فين غادي نشوفوا حاجة أخرى جديدة، وغادي نشوفوا كيفاش نزيدو واحد السلايدر. مثلا إلا بغينا نزيدو واحد السلايدر عندنا شوفوا كيفاش نزيدوه. فنشوفوا في الجزء القادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.